السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم يا اخوان جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم الشرح يخص التريميكس، تمام، وهو عن طريقة سحب ارقام واتساب. تمام، طبعا راح نجي للتريميكس. تمام، راح تكون الأداة بتطبيق، تمام، مكون من 4 أرقام، تمام، على قناة التليجرام راح يكون. تمام، أول شي راح نجي ناخذ الأمر الأول، تمام، واللي مو مثبت أساسيات ريمكس يعني راح يثبتهم في شرح سابق اللي. تمام، طبعا نحط الأمر الأول، نحط له copy. تمام، ننتظر لبين ما بيحمل. طبعا شوف لو واجهتك هي، تمام، راح تضغط على ال Y، تمام، وتنطي enter. طبعا هي يعني تطلب سماح او رفض، تمام، راح تعطيه سماح. ننتظر لبين ما تخلص الأداة وبرجع لكم. طبعا مثل ما عم تشاهدون لما اجت إشارة الدولار يعني بنحط الأمر الثاني، تمام، راح نجي ناخذه نسخ، تمام، راح نضغط لصق، تمام، بننتظر لبين ما بيخلص تحميل. خلص، تمام، نجي ناخذ الأمر الثالث كذلك نسخ، ننتظر لبين ما بيحمل. تمام، نجي ناخذ الأمر الرابع نسخ، تمام، راح نضغط وبيلصق. هاي خلص، تمام، راح نيجي ناخذ الأمر الخامس، تمام، كامل، راح ناخذه نسخ ونعطيه لصق. تمام، ننتظر لحين ما بيخلص تحميل. ملاحظة، هي الأداة أكثر شي بتشتغل على الأرقام الوهمية، يعني لما يكون الرقم بدون شريحة أكثر شي بتشتغل عليه. تمام، يعني لا تعتمدوا عليها أكثر شي بالأساسي. تمام، يعني بتيجي والله بتجرب على الأساسي، الأساسي بيشتغل بس أحيانا بده وقت، يعني مرة ومرتين وثلاث ليزبط معك. طبعا الأداة لا زالت عم تحدد. تمام، بتخلص وبرجع لكم. طبعا حبايب قلبي مثل ما عم تشاهدوا هي اجت إشارة الدولار. تمام، الثانية راح نجي ناخذ هي نسخ. تمام، الأمر السادس. تمام، راح نجي نعطيه هون لصق. تمام، لحد هون الأداة مشتغلة معنا. تمام، راح ناخذ الأمر السابع نسخ، نعطيه لصق هون. تمام، نعطيه enter. بقى الأمر الأخير. تمام، راح ناخذ الأمر الأخير نسخ ونعطيه كذلك لصق في التريمكس. تمام، لصق، راح نعطيه enter، ندوس enter. بس طلعت لك هي الواجهة معناته اشتغل معك صحيح. تمام، طبعا مثل ما تشاهدون جينا ناخذ الرقم نسخ. تمام، راح نجي هون. تمام، راح نحط الرقم نعطيه لصق. تمام، راح نعطيه enter، هو راح يتحقق من الرقم. تمام، وبيجيب لك الكود. هو أنا جاري كتابة الرقم، هلا بيكتب الكود. بننتظر. تمام، جاري كتابة. طبعا هي مثل ما عم تشاهد اجى الكود، تمام، اجى كود الرقم، راح اخذه نسخ copy، تمام. بيجي على شي نسخة بتكون معي فاضية. طبعا انا كنت طالب الكود.